وهلا ويا حلوين، جيتكم بروتيني المعقد لهذا اليوم. طبعا اول ما بلشت عجنت وخبزت وخلصت، وثاني شي الكاونتر هلسته مثل ما تشوفون. المطبخ الحار اليوم عليه حملة قاضية، فبلشت شنو؟ وخرت البوب مال الكاونتر، بلشت انزل بالاغراض، لازم افرغه من كل شي، اجرده للاخير يعني، واشيل افرغ كل شي بالكاونتر حتى شنو؟ افتح البراغي واشيل الكاونتر من مكانه. هنا مثل ما تشوفون دا افرغ بيه شيء، اكيد كل وحدة تعرف تفرغ وكل وحدة تقدر ترتب، بس هذا روتيني لا اكثر ولا اقل. تجيني وحدة بالتعليقات وتقولي ليش احنا ما نعرف ننظف مدري شنو، كيفكم براحتكم. المهم هاي اني فرغتها للاخير، حتى شنو؟ افتح البراغي ذولي مالته. طبعا فتحتهم وهنا شلته للكاونتر، طبعا شلته وحدي، هو خفيف كلش. هذا اللايلون هم اريد اشيله مثل ما تشوفون، هذا اقلعه. بقى عندي هذا الثاني، هم وخرت الاول، هذا الثاني لان عندي خشبة واريد ادقها بهذا المكان. هذا هم خلصت منه. شوفوا احنا لحد الان هو هذا اصلا اللي ورا البيت، فاحنا سويناه مطبخ حار، فهذا شكله. هنا هاي القاعية مالت ورا البيت هو، فاحنا سويناه مطبخ حار حتى المطبخ البارد يبقى على حفاظ، ما يصير بيه لا دهن ولا اي شي. هنا كانت مفروشة القاعة هم بلايلون، فشلته كله فرغته وكنسته ورتبته على حسب الأصول، وما أشوفكم الفوضى والهوسة مال المطبخ البارد. شوفوا شلون مال المطبخ الحار كلها نقلتها. وهنا بقى عندي المنور اللي هو بداخل المطبخ الحار، همات أريد أطلعه كله وأعزله. طبعا هنا لبست حذاء زوجي حتى شنو؟ ما يعني ما أبرد، لأن الدنيا كلش باردة، وهذا بيدهن، طلعت برا أغسله المشمع اللي كان على الحايط، فقلت أستغله بغير أشياء، أدقه مثل بالمنور. شوفوا شلون هنا غسلته بمي حار وزاهي وقاصر كملته. وهنا غسلت حتى هذا السنك طلعته من المطبخ، هذا البراد اللي أخلي عليه الترمز، هذا الكاونتر العفو هم جلفته، كلهم نظفتهم على حسب الأصول وكملتهم. راح أرجع وين؟ على المنور اللي بداخل المطبخ الحار، فرغته وأريد أدق اللايلون بهذا المكان مثل ما تشوفون. فأخذ الدرج دا أدق الخشبة، هاي اللي جبتهم فايبرات اسمهن ما أعرف شنو، فيبقى عندي هذا المكان زايد عندي فلين وأدق بيه. فجبت الدرين حتى أسوي مكان للكاونتر أدقه مثل ما شفتوا، دقيته مرة صعب عليكم الفيديو يطول عليكم، مجرد دقيته كملته شوفت لكم إياه. هنا بلشت شنو؟ دا أرجع بالأغراض، فلازم كل شي أجلفه وأرجعه. وهذا طباخ، طبعا أنا وخالتي هم طاها العافية خطية ساعدتني، أنا وياها تعاوننا على المطبخ أساسا كليته. هنا كملت الطباخ وغسلناه على حسب الأصول، وكملت المطبخ بشكل كامل، ومثل ما تشوفون ترتيب فول. أهم شي النظافة، مو أهم يعني مو مهم إنه غراض جديدة وكل شي جديد وتشترون أشياء غالية وسعرها يعني ثمين، بالعكس أهم شي النظافة وتشعرون بسعادة أصلا. فهنا على الرغم إنه المطبخ ما كامل، فإحنا سويناه ورتبنا على حسب الأصول ومسحنا ورتبنا كل شي. هنا آخر شي بقى عندي الكاونتر. طبعا التصوير يختصر لكم هواي أشياء، التعب يقرأ ألف بهذا اليوم، فإحنا من الصبح لحد الليل على وقفة الوقفة. هذا آخر شي مسحت الكاونتر مال المطبخ البارد وكملته مثل ما تشوفون شلون خليته يلمع. بس التعب يقرأ مو ألف، مليون تريليون. هنا كملت على حسب الأصول المطبخ كله مثل ما تشوفون شلون.